ديوان FM 91.2. الو التهامي en personne معاك. عسلامة يا خويا. عسلامة سيدي. لاباس؟ الحمد لله. بربي سي بلال نتاع ال quincaillerie معايا. ايوه يا سي بلال، بربي سحقيتك في قضية كان تنجم. الله يبارك. يرحم والديك، انا تو معوق فهمت؟ مستحقك في قضية كان تنجم تسلفني، انت ماهو quincaillerie ولا؟ ايوه. juste مفتاح 10 ومفتاح 24 نحل بهم كعبة ال boulon نتاع الكرهبة ونرجعهم لك، كان تعمل زين. والله انا مانيش في ال quincaillerie تو، والله كي جيت غادي نقضي لك قضيتك، شكون معايا؟ ما عرفتكش انا. انا ولد الساق، ما قالوا لي الاولاد راهو بلال تحفون معناتها وليده ولد باب الله، كان تعمل زين كان تنجم، يرحم والديك. شنو مفتاح؟ مفتاح 24 ومفتاح 10. والله العظيم انا في البلاد ما عادش على حتى دريجين باش نوصل، كان تستناني دريجين نجيك ما يقلقنيش. باهي نستناك، تعرف وين تجيني ولا؟ وين؟ انت داخل للحنشه قبل ما حكاية 2 كيلومتر تلقاني على اليسار مراكي. هكا صعبت عليا بصراحة والله العظيم، انا هك ما نجمش، نحب نتلاقاو في الساق. الله يبارك. وكيفاش الكرهبة معوقه؟ والله بالله احكي بجدك ولا تفزلك. والله بالرسمي براس امك برحمة بوك ما تخليني شامبان طايح لهنا في الخلال مخلي براس امك لا تخليني، والله العظيم حتى الكلاب سايبه واحد شكون يعرف على البلاود السلعة معبيه بالكرهبة برحمة بوك. اطلع في الكرهبة حتى نجيك، مش نجيك راه ما نجمش انا والله العظيم. ثبت روحك تجيني ولا ما تجينيش؟ لا والله ما نجم الحنشه، والله ما نجم. ما قلت درجين ولا؟ درجين على الساق مش الحنشه يا معلم. باهي درجين اخرين وين تجيني؟ يا سيدي تحب تسير شاتة الزيت تفضل. دش بي مخك نقضي لك قضيتك، اما تقول لي الكيلومترات اللي مش نمشيها معليش يا معلم. تو انت باش تعمل خير ولا في نهار جمعه؟ نهار جمعه بالك باش نصدق عليك انا، ما نجمش اخويا. يا معلم بالك جيت نطلب انا باش خليني نصدق عليك، شو المنطق اللي تحكي به هذا؟ انا باش نقول لك شكون انا تو ترى ولا تضحك على روحك يا سيد. يا ودي ما زلت ما قلت لك شكون انا حتى نقول لك باش تبدا تضحك. شكون انت؟ لا كما تقولوا مع بعضكم انت ولا اللي بحذاك الكل، انت شكون؟ تو انا نقول لكم. انت شكون؟ ما سمعتش. اقوى اقوى قوي اخر مرة خلينا نقول. نعاودوها بالقوي. 1 2 3. انت شكون؟ انا التهامي en personne من ديوان FM. الو التهامي en personne معاك.